ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ وحشتوني. يا جماعه اخباركم ايه؟ بداية كده عايزاكم تبتدوا في الفيديو اعرفوا ان احنا 3 اشخاص. ازاي يا نشوى ده انتوا 4؟ في شخص اعتبروه مش معانا. نام نانو لسه نايم. بصوا هي هتلاقيها من اول يعني عامله زي بلاستيك من اول الفيديو لاخره هتعملوا نكته. هي اللي هيشتغل فيها حاجه واحده بس، بقها للاكل. ايوه لكن للكلام عين وبق لا عشان انا شغال. لا اله الا بسم الله. الله. قبل اي حاجه احب اشكركم. امير طلع ترند بقى بيلم يا جماعه. بيعمل لي التلاوه ما تسمع. امير طلع ترند، ده كان ترند ليه قبل كده؟ ما كان طلع قبل كده والله يخرب بيت عقل انت بوظتوا اليوتيوب ده. أيوة. بشكركم بسم الله. تسلموا على تعليقاتكم. وليه تسلموا على تعليقاتكم؟ مع ان انا طلعت ترند بقول تسلموا على تسلموا تعليقاتكم. على الترند. حد على والله تسلموا على الترند. وحد على عارف تعليقاتكم دي الحلوه. وجبتنا يا جماعه ايه؟ وجبتنا. كمل حاجه. بس خلاص كده ما بعرفش اقول كلام حلو. تسلموا. لبست الكمام ولا تزعل نفسك. كده كده. مش انا بكمل ده اصلا اسم خلايا. اتعشينا النهارده. اتفضل خد. النهارده بقى يا جماعه طبعا الخميس ده سيدي فايه فقلت لناس هو مش مهم تطبخي ونجيب بقى حاجه فرخه وخلاص كده دورك يا ابني. فبيني النهاردة وبينكم هي ما خميس صدقت يعني بصراحه وانا فرحت خليك جدع معايا. اهو وهي سلاك وهي قطع في ايه بقى؟ صمتهم. بسم الله. صمتهم. سميته سمعت يا ولاد؟ يلا بسم الله. ده الوجبه بتاعتي بس عشان ايه؟ مضطره ادوقه من عينيهم من عينيهم. كنت نادين جت بس اصل نادين جت فتقريبا علي امير بينتهي لها. صفصفت على حته واحده ليا. عشان تعرفوا ان انا غدبان. صفصفت دي تبع صفصف. وزي ما شوف مهزل يا عم. خديها يا ناس واخديها من لا عيني. والله ما قصدي الواد ان هي واحده بس قدامي. ده انت لو بتمشيني فتحت لها؟ كده معايا بابا الفراخ دي ولا فراخ امك هنا؟ ايه ما تفكرناش يا امير. يعني انت جيت تسالها وهي قاعده جنبي. لا جاوبي. الفراخ دي جامده. تفكرنيش اول مره ناكل اكل عدل. ما تربيتش بربع جنيه. دي بتاعت مين؟ ايه رايكم يا جماعه اليومين دول في شغل هنا شغل؟ لا. انا بقى قاعد احسب فيها ليل نهار. انا عارفه بسم الله ما شاء الله من ساعه ما جينا من العمره والله يعني ربنا يديمها عليها صحه ونعمه وعافيه واجتهاد ما شاء الله يعني. لا ولا احسد مجتهد. لا والله ما انا ما ينفعش احسدها. احسن دي مني احسدها ازاي؟ كلمتين حلوين اول مره يقولهم. لا بتكلم بجد والله يعني ما شاء الله. ده احلى ولا القلب؟ ده احنا عائلتنا ما بتمشيش مع قلوب وورد والحاجات دي ما بتأثرش فينا. اللي بيأثر فينا الاكل. اكل حلو. والله يا جماعه العمر وحشتني قوي قوي. لا بوبل شو ده؟ الترجمه انت نسيت تقولي قلدين صح؟ قالت لي ان انا وقفت برضه. انا يا جماعه حبيبي قوي انت فين؟ ها؟ وين؟ نحب نقلد ده. نانو. انا مش هرد على حد. رز حلو يا ماما. محترمه. رز حلو. الله اكبر. عرفت تدوق الرز هتفص. خلاص؟ وجبتك حلوه يا نشوى. يا جماعه كلوها. يا جماعه كلوها. هي وجبتي ما تصفصفليش منها غير قطعه. الرز كلوه. كل الرز يا يعني انت امين. مش حاسه ان قطع كتير عليكي؟ بجد انا رز يا بابا. اول ما نشوف رز. انت اول مره تشوف رز؟ الف هنا. ماما راحت بقى صرفت هناك. صرفت على عمتها حنان جابت لها هديه غاليه. وجابت لها حاجات غاليه. انا بفضل الله. هو احنا من ساعه ما جينا العمره في مناسبات كتير قوي. انا بقيت قايمه بدور بابا نويل. انا بحقق هدايا بس. بابا بابا نويل يقعد يوزع هدايا هدايا. انا جبت لها برضه هدايا غاليه. عشان كده دخلت ترند. غاليه ما والله مش بسعر الهديه خالص. طب تخيل ان حنان فرحانه بهديه امير قوي. جدا بتقول لي والله اكتر هديه فرحانه. انتوا عارفين التوميه دي؟ انا ما بحبهاش خالص. بحبها قوي. طب ازاي ده؟ ما اعرفش. لا باكلها اكتر من الفراخ. يا جماعه في حاجه عايزه اقول لكم عليها. طب بص دي نضيفه قوي دلوقتي كده. انا باكلها والله بس ما بحبهاش. حبتين؟ لا بابا يخلص. خلص. ادب واخلاق وتربيه. ما كده زعلت يعني. اتفضل. الناس اللي بتقول اللي هو عشان كنت قاعده يعني زعلانه في عيد ميلاد حنان يبقى انا كده ايه غيرانه من يا جماعه دي ست كبيره. انا مش قصدي يعني بس هي كبيره من غير انا كنت زعلانه عشان بابا مرضاش يديني فلوس بس.
يبقى انت غيرانه من حنان وانا شايف. انا حطيتها اللي مش فاهم كان في فيديو بنعمل فيه احتفال لعيد ميلاد حنان، فكانت نانو مش شكلها كانت قاعده عامله كده. قاعده عامله كده، فالناس بلاستيك. بتكتب في الكومنتات هي نانو قاعده غيرانه من ايه؟ فهي بتقول له انا غير من ايه؟ طب ده عمتي حنان هغير ايه؟ لا انا اشهد بالحق، عشان نانو كان نفسها تبقى ام جنه. بصراحه بتحقد على حنان اختي. يا نانو احتمال تبقى ام جنه لمده مثلا 10 ايام كده. ماشي تلميحات بقى يا عم. شوفوا عالم نشوة تفهموا. انت المحط في نانو تبقى ام جنة. ده حقيقي هتشوفوا. اكتب العنوان شكر مهم الفيديو ده، لان انا مش عارفه اشكر غير في الفيديو ده، لان ايه انا لسه منزله فيديو شكرا بس ما الفيديو كان مدته صغيره ما عرفتش تتكلم تكفي يعني. انا عايزه اقول لكم والله العظيم اقسم بالله انتوا فرحتوني اكتر من الفرحه اللي امل فرحتها في العمره بتاعتها. يعني احنا الفيديو لسه نازل ما بقالوش ساعتين، وخلال الساعتين دول كميه دعوه بظهر الغيب ليا ان انا ربنا يفرحني وربنا يكبر بخاطري، انا دي كفيله تدخلني الجنه. يعني ايه ظهر الغيب؟ يعني مش شايفيني ومش معايا، بيدعوا من بعيد، فدعوه الغريب مستجابه. لا دعوه الغريب مستجابه، غير مثلا انا لما ادعي الام يعني كله دعوات مستجابه يعني، بس هو بيقول لك دعوه الغريب مستجابه. فكميه الدعوات اللي جت لي والله العظيم انا بيتهيألي يا رب يا نشوى يجعل دعوه ولا اتنين من نصيب. شوفي بقى الكرم دعوه او اتنين من نصيب. لا ان شاء الله الدعوات كلها تبقى من نصيب باذن الله. مش انا واحده طماعه قوي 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 والله العظيم. انا عارفه ان انا طماعه جدا جدا، خدوا بالكم هاخدوا الحته دي بس. عارفه ان انا طماعه جدا جدا في قرب ربنا. ده احلى طبعا. مع ان طبعا انا طبعا مانيش بعمل المفروض عليا وكلنا مقصرين يعني مش احنا يعني، بس اهو الواحد بحاول، انا بس بحاول. الشعب هتفرض مش ربنا. حد كامل يعني. يا واد انت بس هو الفل. لا تسكت وتتكلم ما شاء الله عليك. حقيقي والله ربنا يكبر بخاطركم زي ما انتوا فرحتوا قلبي بالكلام الحلو اللي انتوا. انا لو كنت اعرف كده كنت اشتريت انا عمره من سنين وطلعت قبل. ماما الوحيده اللي تفرح من الكلام. ايوه طبعا دعوات حلوه. امال تاني حاجه، الحاجه التانيه انتوا برضو بنتناقش مع بعض كده ايه بالعقل. انا مش عايزه، كنتش هطلع مع امل، انا كنت عايزه انا عامله عمره الامل لوحدها. ليه الوحيده تطلع؟ فامل رافضه تطلع لوحدها، وهم اجمع ان امل مش هتعرف تمشي، فهم مش راضيين يخلوا امل تطلع لوحدها، فعايزينها تطلع معايا. فانتوا بتقولوا لي يا نشا طب ما فلوس عمرتك انت بلاش وطلعي حنان. انا ما قلتش لا، بس هم مش راضيين، هم عايزين، هم عندهم اعتقاد ان هم مش هيعرفوا يعملوا حاجه في السعوديه، مع ان انا قلت لهم وفهمتهم حتى بعد التصوير مفيش حاجه اسمها في السعوديه حد هيتوه مفيش. لا اخواتي زي ما زمان قلت لكم برضه في ناس كبار قوي بيروحوا. عارفين انتوا في حريم تلاقيها ناصح ويعرف يتصرف. لا اخواتي لا، برضه طالعين كده. امل لو خرجت مثلا سافرت السعوديه احنا واثقين 100% مش هتعرف تتعامل وهتخاف تمشي وهتفهم. هما بيخلوا امل عمرها ما نزلت جابت حاجه من السوق وطلعت لوحدها، مش مدردحه يعني. مع اني شاطره في كل حاجه الا الحته دي بالذات. يعني امل ما عندهاش الحته دي، ما عندهاش ان هي تنزل تروح السوق. ده النهارده بعتناها للدكتور شوفوا وقفت فين. ده ورحنا اللي من دمياط هيعرف. فاحنا دكتور في السنانيه جوه خالص، راحت قعدت تستنانا في العصر. يا بنتي هو دي حاولت السنانيه ما مش عارف. ودي بلدنا وكان معاها اولادها، اللي غريبه ان كان معاها اولادها. فهي دي بس، هي دي اللي يعني انا اكيد مش عايزه اروح مع، اكيد انا مش عايزه اروح مع امل. مش قصدي لسه جايين يعني. يعني انا لا كنت عايزه استنى شويه، لكن هم مصممين ان انا اطلع مع امل. فهي دي بس عشان امل ما تتوهش. فانا عشان كده احنا حتى انا قلت لامل اطلعي بكره، يعني انا قلت لامل اطلعي بكره العمره ما تستنينيش. انا خلاص مكلمه الناس، انا مكلمه الشركه تقول لي لا انا مستنياك، انا مش هطلع من غيرك، وهم اخواتها مش راضيين يطلعوها من غيري. لا معلش هيبقوا نبقوا مطمنين عليها ان شاء الله باذن الله. فانا مش عايزه كلام، اشكركم ربنا يخليكم لي. مع السلامه يا جماعه. اكتر حاجه زعلتني ردة فعل ولادها، مش عارفين. بصوا عايزه اقول لك على حاجه. ماشي بصوا عايزه اقول لكم على حاجه. لو انتوا اتفرجتوا على الفيديو على مناشو، هي امل ما عملتش رد فعل، هي مخنوقه فضلت تكتم والعياط تكتم ما عادش محروقه تعيط. هم بصوا يعني ده رد فعل طبيعي لبني ادمين عاديين،
ممكن ان احنا نكون متفقين ويأفوروا ويهيصوا وهي تمثيل عبيط وباين. فهم رد فعل ولادها عاديين وهم مش مصدقين ومش مستوعبين. ينفقون ايوه ما هو ابنها جاي من بره طول ما طلع عمرك. فقال لك طيب ماشي مش عارفه ايه ده بطل حتى قعدت اقول. وبعدين احنا معروف عننا ان احنا 99% نمناش من كلامنا هزار وتريق. فهم فاهمين ان احنا بنهزر يعني امل طلعوا كده يعني. فهي دي رد فعل طبيعي يعني. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام يا جماعه.